السلام عليكم خوتي خواتاتي. مباراة الوداد والأولمبيك قريبة. مباراة اللي عرفت تفوز الوداد ب3 أهداف لهدفين. أداء كان متباين من الفريقين، خصوصا في الشوط الثاني ما كانش شي أداء كبير. يعني المباراة كانت شوية هكا شوية هكا. المباراة عرفت تألق جونيور سامبو اللي سجل هدفين، وأيضا بوهري سجل هدف رائع. بعض اللاعبين مكانوش في المستوى، خاصة حسوني ونجم. حسوني بدنيا تبان ليا ماشي تاليه، خاصو مازال يخدم على راسو. اخر نص ساعة تيبقى يجار في رجليه. كان ممكن يكون المترجي يدخل يعطي اضافة احسن، كان ممكن نشوفو اللافي يدخل قبل داك الوقت. ايضا هو لاعب متميز، وفاش دخل حرك الوداد في الجانب الايسر. يعني الوداد صراحة خاصنا جناح يكون قوشي، حيت قاع الأجنحة اللي عندنا كلهم كيلعبو بالرجل اليمنى. فهمت انا الإدارة التقنية شنو الدور تاعها في الوداد؟ مكتشوفش الوداد خاص جناح تيلعب بالقوشية، حيت كلشي طالع. يعني ضروري خاصك جناح أيسر. قاع الفرق تكون عندهم على الأقل واحد ممكن يغير طريقة اللعب. يعني خاصة من الموسم الجاي يكون عندنا جناح تيلعب بالرجل اليسرى. كانوا بعض الأخطاء الدفاعية، يعني هدفين يعني مشيت اللي تماركوا على الوداد في دونور. ولكن على المهم والفوز معنويا. أنا الوداد متصدر مؤقتا في انتظار مباراة الجيش والتوارقة. الآن التركيز وسعد المباراة المقبلة لفيتا كلوب في الشامبيونز ليج يوم الجمعة، ولا بديل عن الانتصار باش نتصدروا المجموعة. على قدر كانت شي نتيجة مشيت لهيه تدخل الشك، يعني ضروري نربحو وان شاء الله يكون خير، والوداد ترجع قوية مع هاد المدرب، واللاعبين يبداو يرجعوا الثقة مع الجمهور الرائع ديما كيساندهم والوينرز. كل التوفيق لولاد الأمة إن شاء الله فيما هو قادم. شكرا لكم خوتي خواتاتي على المشاهدة. نتمنى الفيديو يعجبكم ديروا ابوني لايك بارطاجيو، دعموا خوكم. شكرا لكم، السلام عليكم.